جابوا لي واحد مؤلف عنده كتاب، قلت له مولانا شو تستريح؟ قاعد. قلت له أريد أسألك، الحسين يوم العاشر من المحرم قاتل بمعجزة لو قاتل قتال طبيعي؟ قال لي لا، قتال طبيعي. طيب إذا كان قتال طبيعي زين، ايش قد أنت تقول قتل يوم العاشر 12,000؟ قال لي إيه. قلت له زين، شو خلينا نحسب؟ نفرض هاي 12,000 دجاجة مو إنسان، معلقة ومهيئة ومخرين ريشها ومحضريها وبيدك موش وتريد تذبحها، ايش قد يريد لك وقت؟ ها؟ قال لي يعني دقيقة. قلت له نص دقيقة، روح أنا أضحي وياك، أتنازل لك عن نص، ها؟ بس صار 6000 دقيقة، شو تقسمها على 60؟ ايش كم ساعة تصير؟ ها؟ ايش كم يوم تصير؟ تتنبه لي زين؟ إذا تقسمها على 60، ها؟ ايش كم يوم راح تصير هذه؟ حوالي 5 أيام، ها؟ أو 4 أيام، وواقعة الطف كلها كلت ساعة. أنت تضحك على عقولنا، تريد الناس يعتبرونا مخرفين. أنت آخر عمامتك هكذا وجيت تسوي لي تقول لي أنه الحسين قتل 12,000، شنو جيت ترفع قدر الحسين أنت بهذا؟ يا شيخنا يا مولانا، أرجوكم لما احكوا عن معرفة، احكوا عن وعي. يا أخي مصيبة يا أخي والله، بلاء هذا بلاء. أنتم ليش هالساحة هاي؟ احنا ساحتنا بها فكر عن رسول الله، هذا الفكر العالي العبقري، انتم تجون تخلطون بها اللون من التخريف، الى متى؟ طلع زعل من عندي، خليه يزعل، شيء من عندنا.